هذا شباب يعطيكم صحتكم ديتكم. طبعا اليوم راح نلعب ببجي. ببجي طبعا اريدكم تشتركون بقناتي وتفعلون جرس التنبيهات وتحطون لايك للفيديو واذا تردون اكمل بهاي السلسله ببجي، سلسله ببجي العب ببجي، قولوا لي بالتعليقات. طبعا وهسه خلوكم من المقطع راح اقطع لحد ما تبدي. وهسه رجعنا لكم مثل ما شفتوا. قطعناه. خلينا نشوف المفاتيح. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا اضرب روحي شي اكيد افوز، ما يحتاج شي اكيد اطلع بالاول. راح انزل بوشن جير. خلينا نشوف منو راح يصير وياي، عراقيين لو لا. يلا شوية يطول. وما تنسون الاشتراك والتعليق واللايك. من عليكم كلها عراقيين. شلونكم شباب؟ الحمد لله. انتو شلونكم؟ الو شباب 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 اعرف بالطيارة. ايوه الو. الو الو. ايش باهم هذول ما يحكوا؟ خلونا ننزل كلنا احنا سوا. السلام عليكم. الو الله يوم خربان. شلونهم مصفرين ما يحكوا؟ خلونا ننزل كلنا احنا سوا. يلا يلا على مسكين شباب. وقفت انا نزلكم شباب وين راح تنزلون؟ يلا هسه ننزل بالله منطقة راح ننزل بالهوسبيتال مستشفى على ما اعتقد. طبعا انتظرونا بمقاطع جديدة لان راح نروح مشاية هو كل سوى واحد ما فاق الثاني بالحاويات. هذا هم مكان الحاويات. خاطر لك كعب ام السمسم، كعب الكعك ام السمسم. هسه هنا راح نبدي بعد ما شلون بدينا يجزون. خلنا ناخذ اسلحة ونروح. هاي هنا اسلحة قناص ما يفيدنا. خلنا ندخل هنا. هاي شنو؟ اوه وي اجانا هذا سلاح. نطلع السلاح هذا. خلنا نروح لهاي الجملونات او ما ادري كذا تربي الحامس. خلينا نروح بيها. يا هيك السلاحات يا اما بلا. خلينا هيك. ماكو ولا واحد بس هاي. خلينا نروح الزوم.
هذا هم مكان الحاويات. خرب والله. اكو واحد هنا شباب. خلنا نصعد نستلمهم قناص. وشو احلى من دامي. بس لو اعرف اليوم ماكو حد. خلينا نركب لحد ما نوصل. بالزوم. تعرف ما اقطع. خلينا نشوف هذا البيت. طبعا الأصدقاء راح يظلون هناك. ماكو ولا واحد، ماكو ولا غرام، كل شي ماكو. هات تلقى جاي واحد ملوتهن كلهن ورايح. هسه خلينا نمشي هنا. والله اذا قتلنا هيك طبعا ما ننشاف، بس احنا نريد نوصل بسرعة. اذا وصلتوني 50 لايك اسوي لكم فشي جديد، انزل لكم فشي كلش حلو جديد. طبعا هسه راح نظل خلينا نروح نتوجه للسكول شوية. هذا السكول حلو خوش مكان هسه رايحيله، ومن نروح له ان شاء الله. طبعا هناك عركات لان هواية كفر، هواية كتيمات هناك، فراح نروح له ونشوف. يلا ماكو ولا تيم. هذا واحد طبعا هم معتز قناص، وهاي الشوكة مش يسهلها هم مأخوذة حماية للراس. بعد اكو 72 شخص باللعبة دي يلعبون حاليا. هسه وياي هذا التيم مو خوش قناص، انا معتز قناص وهذا قناص قوة اجيبه. وهسه خلينا نروح بديك السيارة. بديك السيارة فضيحة، هي السيارة ما ادري ايش السهولة، فضيحة هاي عليها صوت اشرد. بس هاي شو نسوي، ما عندنا غيرها، امرنا الى الله سوف ناخذها ونشلع بها. طبعا شوفوا هاي السيارة فضيحة. هاكم شوفوا الصوت البيني. خلينا نروح هذا البيت نشوف ايش بيها. لا عبالكم ما بطل ثاني، اعرف اسوق. خلينا نشوف هسه حاليا هذا البيت. طبعا لازم ناخذ الحذر. سد الباب. هاي المفروض اخذناها. هسه حاليا ندور على قناص. قناص اسمع صوت هذا. خلينا نشوف والله شده من الأسلحة. أنا أدور على قناص يا القناص. شديد كذا بقناص ماكو. وين القناص؟ هاي القناص. بلا خلينا نشوف هذا ما عنده شي زين. هذا قتلناه ما اخذنا غراضه كلهم. هسه وقت الباب بس ما عنده شي ما يحتاج. هذا شاجور ناخذه مدري مال ياسلاح. هسه حاليا والله ها شنو هيك مثل الدروب هذا. واللي ما يعرف دروب يعني صندوق. هذا صندوق اللي بأسلحة قوية. هسه خلينا نروح للسيارة. خلينا نروح للسكول. طبعا انا مفول الدم ما يحتاج اخذ اي شيء.
تدري. ويلا يلا هذا كان واحد هنا. لا ما كان، اعتقد انه اكو رجال شي يعني. اكو واحد موضوع انه هسه حاليا خلنا نصعد. ماكو ولا واحد هنا. حلو ماكو. ادق قناه هيجي. شو كنت القى القناه. اها اخذ الطاوة يعني لازم هدودكم يعني ما حد يندق وياي. بس اريد واحد. ماكو ولا واحد. ماكو ولا واحد. من السالفة عمي. هيجي كلها ماتوا. كلها ماتت. ماتت من العودة. لا ماتت. كلها ماتت. هذا البيت. خلينا نشوف. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نصعد. اعتقد هذا طبيت له هو نفسه. هذا هو. لا مو نفسه مو نفسه. شنو هو شخد هذا. هسه حاليا على الشاشة بس اقدم انتاج. هيا بنا هيا بنا هيا بنا. هسه خلينا نروح نركب السيارة مالتنا. هي هاي مو هي لا هاي سيارة ملكي. هي هاي ناخذ. هسه احنا متفقين للسكول. بايع الله ما راح. احنا متفقين للسكول. وين السكول من هنا. طبعا عذروني المقطع راح يصير طويل شوية. هو لحد الآن 12 دقيقة ونص. هاي شو تسوي. يلا طبعا انا ما اعتقد اتوحد لان الباب لقيتها مفتوحة. شوف هاي البيبان كلها مفتحة يعني اكو شخص هنا. هذا هذا القناه. اجل القناه. هسه وين نروح. نصعد البيت بطابقين. نصعد. انا اريد اروح البيت بطابقين وانا اكو بيت طابقين. هذا ما اقدر اقنص بيه. خلينا نروح السين وانا اكو بيت طابقين. هسه حاليا خلنا نركب السيارة. خلينا نروح للسكو. هسه حاليا لقيت القناة. السكول حاليا شوية ما بقى لي شي. ما باقي 38 بس. ما لحد الآن قاتل بس 5 بس واحد أخطي. لا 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 لا. هاي هنا حلو. هنا هم اعتقد اكو شخص. البيبان مفتحة. ليش البيبان مفتحة. شنو يعني اكو شخص ماكو ولا واحد. ماكو ولا شخص. هو القناص. سيارتي ماكو ولا واحد. يلا هسه
شو حتى دروبات ماكمش مساعدين في ذاك البيت. هنا لهذا البيت ماك ولا شخص. شنو السالفة؟ اوهو راح يبدأ القصف طبعا، لأن هذا راح يبدأ القصف. شباب اذا تردون هيك المقاطع تصير طويلة هيك اسوي لكم يعني جيم كامل، كتبولي بالتعليقات، او اذا تردون هيك اختصرهن هم كتبولي بالتعليقات. والله حيرة. اوه هي الصقور المشمولة. مشينا نروح البوشنجي. من هنا بوشنجي، طبعا بوشنجي هم قاصرة حالها حال الصقور، هم عركات. يلا طبعا لحد الآن دقيقة الفيديو 16 دقيقة 14 ثانية 15 16 17. شوف الهوانات صار قصفهم طبيعي. هنا بالسكور ضرب على السكور وقصفهم طبيعي. هسه احنا حاليا في نواحي البوشنجي. خلينا نصعد هنا. هنا اكو شخص على ما اعتقد فوق. بهالاتجاه هذا خلينا نطلع القناه. شنو السالفة يعني؟ ماكو شنو شنطة وملابس وهيك شي. ماكو حد. قاعد ننزل انزل. لا ماكو شباك. خلاص شباك ماكو. الناظر هم ما بيشين. ماكو حد يشوف. روح الهوا بدربك. عم روح هبط. عم هبط. ناظر ربك. بس احنا خلينا متجهين بوشنجي. بس هذا خلنا نحكي وياه وارجع لكم. وهسه رجعنا وياكم. هسه حبينا بالزوم. وعندي سؤال، هذا اريدكم تكتبون الجواب بالتعليقات. هذا الازرق، هذا الحيوانات اللي
اخلص الدائرة وارجع لكم. بس ارجع لكم. اكو حد هنا ضيعني. طبعا اصدقائي كلهم ماتوا، بقيت بس اني. ليش اصدقائي ليش يتغدرون بيا؟ لا قتلوني حرامات. هذا تيم كامل. يلا وإلى هنا ننتهي مقطعنا هذا اليوم. بالتعليق ومع السلامة.